إذا أستراليا فاز على الدنمارك، وهذا الترتيب النهائي. طبعا فرنسا في الصدارة 6 نقاط، أستراليا ب6 نقاط أيضا، لكن الأهداف المدفوعة والمقبولة لصالح المنتخب الفرنسي. تونس مع الأسف في المركز الثالث، الدنمارك في المركز الأول، وهذا هو الترتيب. هذه هي كرة القدم. يعني أعيد وأقول أن المنتخب التونسي قام بما يجب القيام به اليوم. الانتصار هو انتصار رائع وانتصار ممتاز. أعيد وأكرر وأقول مبروك لتونس بهذا الانتصار. هارد لك على الترشح. في النهاية منتخب تونس ينهي المشوار بفوز على بطل العالم، وبفوز على بطل العالم، ويخرج من كأس العالم الرأس مرفوع جدا في هذه كأس العالم فيفا قطر 2022. كان بإمكان، لكن بعد تدخل فيها حسابات إلى غير ذلك، فتعقدت الأمور من مباراة أستراليا. يعني منتخب تونس لو تعادل مع أستراليا فاز اليوم على فرنسا، كان يكون مع فرنسا في الدور الثاني. هذا من سوء الحظ، لأنه فعلا منتخب لديه ردة فعل قوية على صعيد الذهني بعد الانتقادات اللاذعة التي رأيناها، واليوم ردوا الفعل وأجابوا على المنتقدين. هذا يثبت القوة الذهنية. لسوء حظهم اليوم كان هناك مفاجأتين: أولا فوز تونس على فرنسا، والثانية هي المنتخب الأسترالي هزم الدنمارك، وهذا لسوء حظ المنتخب التونسي في مباراة اليوم. لكن أريد أن أقدم تحية لوهبي الخزري، لأنه لاعب ماهر. هذا لاعب موهوب للغاية، واليوم انتظرناه سجل الهدف المطلوب. إذا تهانينا لهذا اللاعب ولكل اللاعبين التونسيين. لا أرى أي لاعب تونسي اليوم لم يقدم كل ما لديه. لما تلعب بثلاثة أولانية ضد أستراليا بصراحة اليوم أفضل لاعبين شكون؟ كشريدة والخزري اللي ما لعبوش ضد أستراليا. لما تلعب بثلاثة مدافعين المفروض تلعب بكشريدة واللاعب معلول. والخزري اليوم شاهدناه اللاعب هذا يقدم مباراة كبيرة، حتى لو بقى ممكن كنا نسجل الهدف الثاني، لأنه اليوم لعب دور كبير. تعب المدافعين، خصوصا يخرج مدافعين ما يتبعوش. شاهدنا في الهدف، كان تشوف الهدف اللي سجله الخزري في الكرة هذه، افتكاك الكرة. العيدوني وسخيري قاموا مباراة كبيرة، لكن اللي عجبني كثير الشريدة بصراحة، الشجاعة نتاعه والجرأة نتاعه على الجهة اليمنى. هذا هو لما تلعب بثلاثة لازم عندك أطراف جيدين، ما تلعبش بلاعبين إمكانياتهم محدودة. اليوم لعب بالتشكيلة ما نقولوش المثالية، لكن ممكن أحسن تشكيلة وأحسن مباراة. التشكيلة اللي لازم تكون المفروض تكون، لأنه يعني ضد أستراليا ما لعبش بالتشكيلة هذه، وهذا خلانا خسرنا 1-0. لكن الخزري، تواجد الخزري أعطى أهمية. لكن أنا بالنسبة لنا كشريدة اليوم، كشريدة كل رجل المباراة، لأنه أولا اللياقة البدنية نتاعو العالية، فنيا لاعب ممتاز بإمكانيات كبيرة، وتعب كامافينجا على الجهة اليسرى، اللاعب اللي يلعب في ريال مدريد، والجرأة نتاعو والشخصية نتاعو. حتى معلول على الجهة اليسرى قدم مباراة جيد. لكن العيدوني وسخيري كانوا سد منيع، لأن اليوم ما لقاش العمق المنتخب الفرنسي، ما لقاش راس الحرب، ما لقاش، لأنه العيدوني وسخيري يوجهوا في المنتخب الفرنسي باش يلعب على الأطراف ويكون بطيء، لأن المنتخب الفرنسي كان بطيء جدا بتواجد سخيري والعمدوني. مباراة كبيرة، برافو المنتخب التونسي. دكتور، طبعا نكرر المباركة لنا جميعا وللمنتخب التونسي وأيضا للشعب التونسي، وهارد لك للتأهل يعني. لكن هو الأفضل خروج قد يكون على الأقل ينسي الجماهير وينسي المتابعين المباراتين التي حصلت، وتحديدا مباراة استراليا. منتخب لعب مباراة كبيرة اليوم، لعب بالفكر الواحد. الفكر الواحد هو الفوز، وليس فقط الفوز والتعادل، العمل على هذه الأمور. اليوم قدم مباراة كبيرة جدا، سواء عن تسجيل هدف عن طريق وهبي، وأيضا الجانب الدفاعي التنظيمي اللي عمله المنتخب، وحافظ تقريبا شوط كامل على الهدف، وهذا امام منتخب مثل منتخب الفرنسا. للعلم ديشان اخذ اجراءات واجرى التغييرات ودفع تقريبا باللاعبين الاساسيين، لكن في ظل التنظيم الدفاعي الجيد وايضا الانضباط الدفاعي استطاع المنتخب التونسي ان يصل الى الفوز ويحقق النتيجه الايجابيه. أوافق تماما مع
الأستاذين طارق وطارق، لأن وهذا يبرز لنا أمرا آخر، لأنه في كأس العالم يجب أن تجد بسرعة أفضل تشكيلة ممكنة، ولدينا الإحساس أن المنتخب التونسي وجد التشكيلة الأفضل في المباراة الثالثة، وفي مرحلة مجموعات هذا متأخر جدا. طيب شكرا أخ سان. إلى أرضية الميدان مع مهند الجادي وكريم حقي. مهند تفضل. شكرا هشام. كما أكدت هشام، تونس خرجت، لكنها خرجت مرفوعة الرأس وانتصرت على بطل العالم، وهو أول انتصار لتونس على فرنسا في كأس العالم، وأول انتصار لتونس على منتخب من خارج الكونكاكاف في كأس العالم. كانوا رجال اليوم، والجماهير لم تخرج مكسورة الخاطر، لأن ما قدمه اللاعب التونسي اليوم يرفع له القبعة. صحيح مهند، حقيقة مباراة رائعة، ردة فعل جد إيجابية من اللاعبين، انتصار كبير ضد منتخب كبير، ضد بطل العالم، هذا لا ننسى. لما تكون منظم، لما تكون يعني موجود في الثنائيات وعندك الرغبة في الانتصار والرغبة في التفوق على المنافس، فأكيد نشوف معناتها مردود ممتاز، وخاصة تنظيم دفاعي مميز جدا. التغييرات اللي قام بها المدرب في التشكيل يعني هما اللي عملوا الفارق. دخول كشريد على الجهه اليمنى كان مميز جدا، لاعب حقيقه لا افهم معناتها في الماضي القريب لماذا لا يشارك. كذلك معلول دخوله كان مميز جدا، خاصه لما تكون عندك الكره، لاعب يتصرف معناتها في الكره بطريقه جيده جدا، يعني ينجم يلعب تحت ضغط، وهذا مهم جدا ضد لاعبين منتخب قوي. لايدوني صخيري كان معناتها مميزين للزوز في افتكاك الكرة، في الضغط على وسط ميدان المنتخب الفرنسي. شفنا علامة الهدف، ضغط في وسط الميدان، ثم الخزري بامتياز معناتها يسجل الهدف نتاعو. نحب نقول كلمة واحدة على الدفاع، 3 مباريات تقبل هدف واحد، فهذا جيد جدا. لازم الجمهور التونسي، لازم معناتها اكيد هذا حاجة. مشاكلنا في مباراة استراليا هي لما تكون عندك كرة وفصل من وسط الميدان وفي الهجوم. برافو للمنتخب التونسي وللاعبي المنتخب التونسي. هارد لك. مبروك في نفس الوقت. مبروك وهارد. صار هذا هي. الله غالب، الله غالب، الله غالب، الله غالب. بالتونسي نقولوا الله غالب. حتى تقولها. ألف مبروك للمنتخب التونسي. رسالة من محب إلى رئيس الاتحاد التونسي جلال القادري، مدرب قدم مستوى جيد، لكن المنتخب التونسي يحتاج ويستحق مدرب صاحب خبرات أكبر لقيادته إلى ما هو عليه في السابق، منافس وبقوة في البطولات. منتخب تونس لا يرضينا ولا يرضي الجميع أن يخرج من كأس العالم بهذه الطريقة. نعم المباراة الأخيرة كانت جميلة، لكن لا ننسى المباراتين التي سبقت. شكرا دكتور طارق الجلهمة، شكرا على مشارك.